السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو الأول بارتي 1 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي ناسيونال الخاصة بالسمستر 5 اوبسيون ايكونومي اي اوبسيون ايكونومي اي جيستيون. ان شاء الله غادي ندير لكم مجموعة من لي فيديو فيهم دي بارتي ديال هاد المادة ديال لا كونتابيليتي ناسيونال. غنشرحوا البارتي تيوريك ديال المادة وايضا البارتي براتيك ديال هاد الماتيير هادي. دونك ان شاء الله في هاد الفيديو ديال اليوم غنشوفوا واحد لانتروداكسيون ديال الكور باش تعرفوا هاد الماده ديال لا كونطابيليتي ناسيونال علاش كتهضر وشنو هو الدور ديالها. لا كونطابيليتي ناسيونال عندها مجموعه من لي ديفينيسيون. انا حاولت انني نعطيكم واحد 3 ديفينيسيون اللي مهمين. Donc, première définition, la comptabilité nationale est un instrument permettant de présenter l'équilibre d'ensemble d'une économie. La comptabilité nationale هو واحد الانسترومون، واحد الوسيله اللي كتخدمها ليطا، اللي كتستعملها الدوله باش اللي كتمكننا باش نبريزونتي ليكيليبر ديال واحد لونسومبل ايكونومي. يعني ليكيليبر ديال ليكونومي، ليكيليبر توجور كيكون هو خاصو يكون ايكيليبر بين لي ريسورس و لي زومبلوا. دونك عن طريق لا كونتابيليتي ناسيونال كنبريزونطو هاد ليكيليبر هذا، لان ديجا نتوما قريتو من قبل سيرتو في الاس 2 من قريتو لا ماكرو ايكونومي، لما قريتو الانتروداكسيون على ليكونومي عرفتوا بان ليكيليبر ماكرو ايكونوميك ديال واحد ليطا تيكون هو ليكيليبر اللي كيكون بين لو ريسورس و الامبلوا. يعني خاص لا برودكسيون زائد لي زامبورطاسيون خاصها تساوي الكونسوماسيون فينال زائد formation brute de capital fixe زائد la variation des stocks plus les exportations. دابا هذا هو l'expression ديال l'équilibre macroéconomique ديال واحد ليطا هادي. دونك لا كونطابيليتي ناسيونال هي هذيك لانسترومون اللي كنديرو حنايا باش نبريزونتي هاد ليكيليبر ديال واحد ليطا، ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، لان هادشي كلشي راه كنشوفو كنخدموه في لا كونطابيليتي ناسيونال. نشوفو كيفاش كنحسبوا لي برودكسيون، نشوفو كيفاش لي زامبورطاسيون، نشوفو لا كونسوماسيون فينال، فورماسيون بري دو كابيتال فيكس، لا فارياسيون دو ستوك، ليكسبورطاسيون، نشوفو كيفاش كتحسبوا بور تو لي زاجون ايكونوميك. دونك هذه هي لا كونطابيليتي ناسيونال. لا كونطابيليتي ناسيونال هي واحد لانسترومون اللي كتمكننا اننا بريزونتي هاد ليكيليبر ديال واحد لونسومبل دين ايكونومي. اوسي بالنسبه لديفينيسيون اخر، لا كونطابيليتي ناسيونال هي نشبوها بلا كونطابيليتي العاديه، لا كونطابيليتي زونتربريز. لا كونطابيليتي دي زونتربريز هي شنو هي واحد لا تكنيك. لا كونطابيليتي العاديه واحد لا تكنيك qui permet l'enregistrement des opérations effectuées par l'entreprise. La comptabilité العاديه، la comptabilité d'entreprise هي واحد لا تكنيك اللي كنستعملوها باش نديرو لونغيسترومون ديال لي زوبيراسيون ايفيكتيي بار لونتربريز، يعني لونتربريز مع لونفيرونمون ديالها. لا كونطابيليتي ناسيونال راه هي حتى واحد لا تكنيك. حتى في لا كونطابيليتي ناسيونال اللي كنديرو لونغيسترومون ديال لي زوبيراسيون، ولكن لي زوبيراسيون ديالاش ديال لي زاجون ايكونوميك اللي كاينين في واحد ليطا، ماشي لونتربريز كندير غير لونتربريز مع لي زونفيرونمون ديالها. اما في لا كونطابيليتي ناسيونال كنديرو لونجسترومون ديال لي زوبيراسيون effectuées dans le territoire national par les agents économiques. يعني هادوك لي زاجون ايكونوميك، هادوك لي زوبيراسيون ايكونوميك اللي كيديروا هما اللي كنحسبوا في لا كونطابيليتي ناسيونال. زوبيراسيون ايكونوميك راه غنشوفهم ان شاء الله. Les opérations sur le bien service, la production, la consommation finale, la consommation intermédiaire, la formation brute de capital fixe, les exportations, l'importation, la variation stock, etc. Ou les opérations de répartition, la rémunération salariale, les intérêts, le revenu sur la propriété, les opérations financières, etc. Donc, tu as le comptabilisation, tu as l'enregistrement des opérations, ou les qui ont علاقة بين les agents économiques. Les agents, سواء كان résidents ou là, non résident. Donc, la comptabilité nationale est une technique de synthèse statistique. Il y a une technique de synthèse statistique. يعني كنديرو du calcul statistique. يعني كنعتمدوا على واحد الإحصاء دي calcul.
dont l'objet est de fournir une représentation quantifiée de l'économie nationale. L'objet de la comptabilité nationale هو أننا نعطوا واحد الصورة كمية. Donc la comptabilité nationale كتعطينا واحد لا ريبريزونطاسيون كونتيفي دو ليكونومي، يعني كتعطينا واحد الصورة، هاد الصورة هادي عن طريق دي كالكيل، عن طريق واحد الأرقام ديال ليكونومي ناسيونال. تنقولو باغ اكزومبل لو بي اي بي ديال المغرب راه كيساوي هادي، لو بي ان بي كيساوي هادي، باغ اكزومبل لا بروتيكسيون ناسيونال شحال كيساوي، لا كونسوماسيون ناسيونال شحال كيساوي. دونك باش نقدر ندير هاد لا ريبريزونطاسيون كونتيفي راه ضروري كنعتمدو على لي ستاتستيك، كنعتمدوا على دي ستاتستيك. يعني كنشوفوا مثلا بغينا نحسبوا لا برودكسيون ناسيونال، كنشوفوا لي برودكسيون ديال كل اجون، برودكسيون ديال لي زونتربريز، هاد لونتربريز هادي برودكسيون ديال لي ادمينستراسيون بيبليك، لا برودكسيون ديال لي انستيتيسيون فينانسيير. دونك كنديروا واحد السانتيز ستاتستيك اللي الهدف ديالو منه هو ندير واحد لا ريبريزونطاسيون كونتيفي ديال ليكونومي ناسيونال. دونك aussi la comptabilité nationale, elle présente l'ensemble des phénomènes économiques. هي كتقدم لينا هادوك الظواهر الاقتصاديه اللي داكشي اللي كيوقع في البلاد، دوك لي زوبيراسيون ايكونوميك اللي كيوقعوا في البلاد. ولكن هاد لي زوبيراسيون ايكونوميك كتريبريزونتيهم دون ان كادر كونطابل كويرون، يعني بواحد الاطار محاسباتي متماسك ولا متناسق كويرون اللي هو لا بارتي دوبل. يعني كنعتمد باش ندير هاد لا بريزونطاسيون ديال هاد لي زوبيراسيون ولا هاد لاكتيفيتي ايكونوميك دون ان بيي ولا دون ان ايكونومي، كنستعملوا دي تكنيك اللي هما لا كونطابيلتي اللي كتعتمد عليها هي لا بارتي دوبل. يعني باش تفهموا اكثر، دابا لا كونطابيلتي ناسيونال قلنا كتعطينا واحد لا ريبريزونطاسيون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك بواحد الكادر كونطابل كويرون. حنا قلنا ديما كنريبريزونتي هاد ليكيليبر ماكرو ايكونوميك لي ريسورس تتساوي لي زومبلوا. قلنا في لا كونطابيل ناسيونال كنديرو لونغيسترومون ولا الريبريزونطاسيون ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك افيكتوي دون ان تيريتوار ايكونوميك، دون ان تيريتوار ناسيونال. يعني كنريبريزونتي هاد لي زوبيراسيون ايكونوميك. مثلا كنشوفوا مثلا لوبيراسيون، واحد لوبيراسيون ايكونوميك توقعت في واحد البلاد، مثلا قال لك ان مثلا واحد لونتربريز مثلا عطات واحد السالير لواحد الميناج. دونك هادي راه واحد اوبيراسيون effectuée dans un territoire national. Entreprise a versé واحد السالير واحد الميناج. دونك هادي اوبيراسيون، سي une opération de répartition de revenus. Les entreprises عطاو. دونك في لا كونطابيل ناسيونال كنديروا لونغيسترومون ولا الريبريزونطاسيون ديال هاد لوبيراسيون هادي. علاش؟ باش نقدروا نحسبوا هادوك، باش نعطوا واحد الريبريزونطون كونتيفي ديال ليكونومي ناسيونال، باش نعرفوا لو غوفي ناسيونال شحال كيساوي باغ اكزومبل. دونك الطريقه باش كنستعملوا واحد الكادر كونطابل كويرون اللي هو لا بارتي دوبل. يعني ممكن نزيد ريبريزونطي هاد لوبيراسيون هادي، يعني كنجي مثلا كنستعمل لا بارتي دوبل، هادشي بحال الكونطابيليتي جينيرال، ها الانتربريز ها الميناج. دونك توجور ها لومبلوا ها لو ريسورس، لومبلوا لو ريسورس. ان شاء الله نشوفوا لي برانسيب دو لا كونطابيليتي ناسيونال، نشرح لكم هادشي اون ديتاي. دابا غير كنعطيكم فكره عليه وصافي. دونك كتستعملوا لا بارتي دوبل، يعني فواحد الاوبيراسيون واحد الحاجه كتمثل ressources pour un agent et emploi pour l'autre agent. Ressources pour un agent et emploi pour un autre agent. وشنا هو الكونديسيون هو ان التوتال ديال لي زومبلوا يساوي التوتال ديال لي ريسورس. يعني ان هاد السالير راه كيمثل، هاد السالير هذا راه كيمثل emploi pour les entreprises ou pour le ménage كيمثل ressources. دونك هذه هي لا بارتي دوبل. دونك في لا كونطابيلتي ناسيونال كنعتمدوا على هذا البرانسيب هذا باش نديروا لا ريبريزونطاسيون كونتيفيي ديال ليكونومي ناسيونال. Donc, aussi, la comptabilité nationale est une représentation chiffrée de l'équilibre macroéconomique.
في لا كونطابيلتي ناسيونال تنديروا واحد لا ريبريزونطاسيون شيفري، يعني بار دي شيفر، بار دي كالكول ديال ليكيليبر ماكرو ايكونومي. راه شفت لكم ليكيليبر ماكرو ايكونوميك، عطيت لكم دابا ان لي ريسورس كيساوي لومبلوا. Aussi, la comptabilité nationale est de nature macroéconomique car il s'intéresse aux agrégats globaux. La comptabilité nationale هي عندها واحد الطبيعة اللي هي ماكرو ايكونومي، يعني اقتصاد كلي. علاش اقتصاد كلي؟ لأن في لا comptabilité nationale كتهتم بدراسة ديال لي زاغريغا جلوبو، ولا كنحسبوا لي زاغريغا جلوبو بحال لو بي ام بي، بحال لو بي ان بي اكسيتيرا. وايضا في لا كونطابيلتي ناسيونال كنهتموا بليكونومي ناسيونال. دونك سي اون comptabilité de cadre macroéconomique. Après, نشوفوا le rôle de la comptabilité nationale. أول حاجة la comptabilité nationale représentait l'activité économique passée. La comptabilité nationale كنديروا représentation de l'activité économique passée، يعني كنديروا l'enregistrement ديال les opérations اللي داروا les agents économiques. مثلا هذا l'exemple اللي عطيتكم ديال les salaires. دونك هذه لا ريبريزونطاسيون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك ديال لو باسي، داكشي اللي وقع من قبل. ايضا كالكولي لي غروندور ايكونوميك، راه شفنا بان في لا كونطابيلتي ناسيونال كنحسبوا لي زاغريغا لو بي اي بي، لو ريفوني ناسيونال، لو كونسوماسيون ناسيونال، لي بار ناسيونال اكسيتيرا. اوسي بلا كونطابيلتي ناسيونال اون بو ميو كونيتر لي فينومين ايكونوميك ريسون، ممكن ان نعرفوا هذوك الظواهر الاقتصاديه الحاليه الجديده او الريسون اللي واقعه في البلاد. اوسي permettre l'extrapolation vers l'avenir, prévision et planification. C'est-à-dire أن la comptabilité nationale كتساعدنا ولا كتمكننا بأننا نستنتجوا داكشي اللي غيوقع مثلا في لافونيغ من المستقبل، لان كندرسوا لي زاغريغا ايكونوميك، كنديروا واحد لا ريبريزونطاسيون كونتيفري اي شيفري دو ليكونومي ناسيونال، كنديروا دي كالكيل، كنديروا ريبريزونطاسيون ديال لي زوبيراسيون اللي كيديروا لي زاجون ايكونوميك. من هذيك لي زوبيراسيون ممكن ان نحسبوا لي زاغريغا دو لا كونتابيلتي ناسيونال، يعني كنديروا واحد لا ريبريزونطاسيون شيفري ديال ليكونومي ناسيونال، كنعرفوا كيفاش دايره الوضعيه ديال الاقتصاد الوطني. دونك هادشي كيساعدنا باش نديروا ليكسترابولاسيون فيغ لافونير، يعني نديروا الاستنتاج من هنا للمستقبل شنو غيوقع مثلا في العام الجاي. باغ اكزومبل لي بريفيزيون، التوقعات، ايضا لا بلانيفيكاسيون، يعني كنديروا واحد التخطيط، كنقولوا كنشوفوا شنو الوضعيه ديال الاقتصاد الوطني. دونك هنا كنبداو نستعملوا واحد البلانيفيكاسيون. هادشي اللي كيوقع دابا في البلاد. كتشوفوا كتلاحظوا بزاف في البلاد ملي كيقول لك حنا كنتوقعوا مثلا العام الجاي غندير واحد لو بي بي كيساوي الفلانيه، مثلا لو طو دو الشوماج غادي يكون هكا، لو طو دانفلاسيون هذا غيكون عندنا واحد مثلا واحد العجز في الميزان التجاري ولا عجز في الميزانيه وكتيتيرا. دونك هادشي راه كلشي كنعتمدوا عليه باش نجبدوا هاد لي بريفيزيون، كنعتمدوا على لا كونطابيلتي ناسيونال، يعني كنستعملوا على لي كالكي ديال لا كونطابيلتي ناسيونال. اوسي لا كونطابيلتي ناسيونال هي واحد الانسترومون ديد على ديسيزيون ايكونوميك، يعني وسيله كنعتمدوا عليها اللي كتساعدنا باش نتخذوا القرار الاقتصادي، لان قلنا كتعطينا الوضعيه ديال الاقتصاد الوطني كيفاش داير. دونك كتساعدنا على بلانيفيكاسيون، دونك سيتادير prendre les décisions sur l'économie nationale. نتمنى انكم فهمتوا هاد لانتروديكسيون هادي ديال هاد الكور ديال لا كونطابيلتي ناسيونال. ان شاء الله غنشرح لكم بالتفصيل جميع لي بارتي ديال هاد الدرس هادي ديال هاد الماده. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.